هلا هلا بابن المعلم. عافية ابن المأذنق راسي، عافية ابني. ايش هاي؟ رايح للحروب؟ فالك وفال الحرب يا يمه. شكو شبيك؟ ابن غير المأذنق تنومس بيك ابني ومعلم. الحمد لله. شلونك؟ مش وقت تحجنين. يما من ذيك الساعة. هيا وجبة على هاي. كيفي والله يما، مو تدري بي انا كل يوم هالخبز وهالعجين وخير من الله. هو هذا. ايه شبيه؟ هو هذا اللي مضوجنا. يما مضوجني. كسر ظهرك انت بالخبز. كسر ظهري بالخبز؟ لا يما، مو الخبز اللي كسر ظهري. عشان. الزمن اللي كسر ظهري. ادري يما بس تعبتي. لا يما ما تعبت، هاي الخبزة كبرتكم وسوتكم زلم، سوتك معلم يما وافتخر بيك. كبرت وصرت وتعينت واقول لك انطيش نص من الراتب، كافي خبز يا يما كافي. يعني شنو كافي يما؟ كافي يما كافي، طلاب بالمدرسة اجى ابن الخبازه راح ابن الخبازه، مو كأنه معلم يما. وش بيها الخبازه يما؟ الخبازه ربتك وكبرتك، الخبازه سوت معلم زين يعلم اجيالهم ويعلم ولدهم. ما علمتهم اليوم؟ هاي الخبزة كبرتك يما، ما خلتك تمد ايدك للغير، ما خلتنا بعازه. هيا هاي الخبزة تريد نعوفها؟ لا ما اعوفها. ادري. خلي راتبك لك يما وهاي. انا انطيش نص من ما الراتب اريد يما. يما، ما اريد يما، انا ما اريد امد ايدي، ما امد ايدي. ابنك. حتى لو ابني يمه راتبك لك انا انطيك، انا انطيك. واذا كبرت يمه شنو يعني؟ كبرت كنت تصرف علي، انا ظل اصرف عليك للموت. هاي الخبزة كبرتكم وتبقى ويانا.